النفريتك syndrome دي ال other major syndrome في glomerulonephritis، وهي عبارة عن syndrome meeting the following criteria. أول حاجة إن هي يبقى فيها هيماتوريا، سواء كانت microscopic هيماتوريا أو gross هيماتوريا. تاني حاجة يبقى فيها أوليجوريا، يعني اليورين قل، واليورين قل عن سواء قل عن الطبيعي أو قل meeting الكرايتيريا اللي هو قل عن 500 على الأقل في اليوم. بقى فيها hypertension، هنعرف ليه. ممكن يكون فيها mild proteinuria وبالتالي mild edema، يعني proteinuria مش nephrotic range، أقل من 3.5 جرام per day، ولكن still glomerular لأن هي أكتر من 2000. ولكن بما إن هي mild فمعهاش المايل، معهاش massive edema، هي شوية mild، شوية edema في extremities، ممكن بي-orbital وبس. السبب بتاع النفريتك syndrome هو mainly pathology موجود في السب endothelial region. اتفقنا الباثولوجي لما يبقى موجود في السب endothelial region هيعمل damage للendothelial cells، فيعمل leakage للار بي سيز، والار بي سيز لما بيحصل لها leakage تبقى dysmorphs وهي معدية في الانفلاماتوري environments اللي موجودة دي، فتبقى dysmorphic hematuria مع الكمبريشن بسبب الانفلاماتوري ريسبونس اللي موجودة هنا. هيبقى عندنا compression على الجلوميرولاي، فالرينال blood flow هيقل أو الجلوميرولا flow هيقل، فيحصل activation للرينين angiotensin aldosterone system يؤدي إلى aldosterone و ADH عاملين reabsorption للفلويد، فعندنا أوليجوريا. الاكتيفيشن عمال يزيد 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 للرينين angiotensin aldosterone system، فهيعمل vasoconstriction على الافرنت، فما بقاش في renal blood flow داخل على الكدني، فهنخش في ازوتيميا، وممكن هنا نخش في AKI. والانجيوتنسين الزياده دوت مع الفلويد لود اللي موجود بسبب ان الكدني مش بتعمل فلتريشن، فهنخش في هايبرتنشن. طيب ايه اللي ممكن يعمل نفريتك سندروم؟ قبل ما ايه اللي ممكن يعمل نفريتك سندروم نتكلم على الباثوفيسيولوجي ومنه الكلينيكال برزنتيشن بتاع النفريتك سندروم. زي ما اتفقنا المشكله كلها في السب اندوثيليال انفلاميشن اللي حصل، اللي ادى الاندوثيليال انجري، ليكج، هيماتوريا، وشويه بروتينز ولكن شويه قليلين فعمل لنا بروتيوريا. ومعانا ان الانفلاميشن دوت فيه هايبر سيلولاريتي في السب اندوثيليال ريجن، فبتعمل جلوميرولار كومبريشن. الجلوميرولار كومبريشن ده هيقلل الرينال بلاد فلو، فهيقلل بالتالي الجلوميرولار فلتريشن بريشر، فكمبنساتوري ميكانيزم ان يحصل اكتيفيشن للراس عشان يعمل فلويد ري ابزوربشن، فيزود الفوليوم، فيزود الرينال بلاد فلو كمحاولة منه، بلس ان هو يعمل فازو كونستريكشن للافرنت فيزود الجلوميرولار فلتريشن بريشر. الفلويد ري ابزوربشن دوت زي ما اتفقنا، مع ان الكدني اصلا مش بيوصل لها فلويد كافي عشان تعمل فلتريشن، هيؤدي الى فلويد ريتنشن، والفلويد ريتنشن ده هيعمل لنا شويه اديما. الفازو كونستريكشن اللي موجود دوت عمال يزيد يزيد يزيد، فهيقفل كمان الافرنت، فيقلل الرينا بلاد فلو، هيقلل جلوميرولار فلتريشن بريشر، هيعمل اكتيفيشن للراس، هيعمل فازو كونستريكشن، وهكذا في فيشوس سايكل. تمام. المشكله في الفيشوس سايكل ديت ان الجلوميرولاي عمال يحصل عليها كومبريشن، وعمال كمان يحصل فازو كونستريكشن للافرنت، فبالتالي البلاد اللي داخل على الجلوميرولاي قليل، وبالتالي البلاد اللي طالع من الجلوميرولاي على الافرنت ارتيول هو كمان قليل، فده بيؤدي لحدوث رينال اسكيميا. يبقى في الاخر ممكن الكونديشن تدخل في رينال اسكيميا. الفلويد اللي بيحصل له ريتنشن مع فازو كونستريكشن بسبب الراس، كل ده في الاخر يؤدي لهايبرتنشن. يبقى البرزنتيشن بتاع النفريتك سندروم هي عباره عن هيماتوريا، بروتينيوريا، والبروتينيوريا دي فيها إديمة usually بتبقى mild، إلا لو دخلنا في حالة acute kidney injury هتبقى ساعتها massive إديمة. معانا hypertension، معانا oliguria. طيب إيه اللي ممكن يعمل النفريتك syndrome؟ بنقسم الكوزز بتاعت النفريتك syndrome according للباثوفيسيولوجي. النفريتك syndrome يا إما هتحصل بسبب complex deposition وبالتالي activation of the complement system، أو بسبب antibodies directed against the glomerular basement membrane أو ANCA associated inflammatory response. نبدأ بالcomplex mediated. الcomplex mediated بتتقسم على حسب إيه اللي عامل الcomplex، هل هو IgA based ولا non-IgA based، يعني IgG و IgM. ال IgA based في two syndromes اسمها البرجر syndrome أو البرجر disease اللي هو ال IgA nephropathy أو بيسموها mesenteric proliferative disease، أو ال IgA vasculopathy اللي هو النخش لاين purpura. الاثنين نفس الباثوفيسيولوجي.
الفرق إن ال RGA nephropathy دي isolated الكدني، مفيش other systems affected. ال RGA vasculopathy لا، دي في other systems affected، خاصة السكن، عشان كده اسمها بيربرة، بيبقى في بيربرة في السكن. وممكن كمان يبقى معاها involvement للجوينتس، ممكن يبقى في involvement للجي اي تي بتعمل intersusception بسبب بيربرة في الجي اي وول، ممكن يبقى معاها cardiac وبالمونري involvement. يبقى ده ال RGA based complex mediated nephrotic syndrome. ال non RGA based سواء IgG أو IgM تشمل ال post infectious واللوبس nephritis، وممكن نضيف عليهم ال membranoproliferative glomerulonephritis، دي برضه بتعمل nephrotic syndrome. ال anti glomerular based membrane antibodies برضه في two forms، يا إما الكدني بس اللي affected فاسمها anti glomerular based membrane syndrome، أو good pasture syndrome، دي بيبقى فيها involvement للكدني ولللنجز. في الحالتين البيزمنت ممبرين هو اللي بيتضايق، سواء الجلوميرولار بيزمنت ممبرين في الكدني أو الالفيولار بيزمنت ممبرين في اللنجز. فالبيشن يجي بهيماتوريا وبهيموبتيسيس. الانتيبودي anti-neutrophilic cytoplasm antibody associated inflammation anti-neutrophilic cytoplasm antibody أو اختصارا ANCA associated antibody، ده واحد من أنواع ال immune responses في الجسم أو ال autoimmune diseases. بيتقسم لكذا نوع برضه على حسب هل هو just isolated kidney affection أو part of a multi-systemic syndrome. ممكن تكون microscopic polyangiitis ودي نفس الفكرة، الكدني واللنجز، ضرب الكدني وضرب اللنجز وبس. أو polyangiitis with granulomatosis اللي نسميها Wegener disease، دي بيبقى ضارب الكدني واللنج ومعاهم ضارب السكن والنوز والإير، بيضرب الكارتلج في النوز وفي الإير. أو تكون eosinophilic polyangiitis اللي هي Churg-Strauss syndrome، ودي زي الفيجنر disease بلس إن بيبقى معاها eosinophilia و atopic condition not responding للميديكال treatment. يعني patient مع أزمة والأزمة دي معاها severe eosinophilia، ده مش typical للأزمة، في نفس الوقت الأزمة مش responsive للتريتمنت بتاعها. أو allergic rhinitis ومعاها severe eosinophilia ومش responsive للتريتمنت بتاعها، كل ده suggestive of nephritic syndrome أو suggestive of eosinophilic polyangiitis. يبقى ده كده الاتيولوجيز بتاعة النفريتك سيندروم. كلينيكالي زي ما اتفقنا هتيجي بهيماتوريا والجوريا هايبرتنشن، ممكن معانا مايلد بروتينيوريا ومايلد إديما. ده اسمه الكلاسيكال برزنتيشن، وبقى معاه manifestations of the cause. مثلا لو بيشنت عنده بوست ستريبتوكوكال glomerulonephritis فهو جاي بهيستوري of sore throat مثلا من أسبوعين، ودلوقتي جاي بهيماتوريا والجوريا هايبرتنشن، ده كلاسيك. أو patients female عندها manifestations of lupus, skin rash, joint pain و swelling وجاية بهيماتوريا أو hypertension، ده برضه suggestive of cause. يبقى ده classic presentation، ولكن مش كل الحالات classic، في other two presentations. ممكن تكون asymptomatic presentation أو complicated presentation. asymptomatic presentation إن إحنا نلاقي patient عنده microscopic hematuria وإحنا بنعمل له urine analysis لأي سبب آخر، وده قد يكون واحدة من الميكانيزم اللي بنعمل أو من الطرق اللي بنعمل بيها screening للنفريتك سيندروم، خاصة في البوست ستريبتوكوكال glomerulonephritis. لو في family member جاي ببوست ستريبتوكوكال glomerulonephritis تشخص، يستحسن إن إحنا نطلب تحليل بول لبقية إخواته، لأن ممكن يكون عندهم بداية النفريتك سيندروم. complicated cases، النفريتك سيندروم ليها 3 main complications، يا إما تيجي بفوليوم overload و pressure overload على الهارت فتعمل لنا cardiogenic pulmonary edema أو acute heart failure. السبب هنا إن الفوليوم عمال يزيد فده بيزود البريلود على الهارت، بسبب إن البريشر عمال يزيد، البلاد بريشر عمال يزيد، فده بيعمل afterload على الهارت، فالهارت يخش في حالة acute heart failure ويعمل back pressure على اللنجز فيبقى فيه pulmonary edema، يبقى اسمها cardiogenic pulmonary edema أو acute heart failure. أو إن مع الإسكيميا اللي عمالة تحصل أو الباثولوجي اللي موجود very rapidly progressive فنخش في حالات acute kidney injury فيبقى عندنا rapidly progressive glomerulonephritis. أو مع البريشر اللي عمال يزيد دوت نخش في brain edema ويبقى في hypertensive encephalopathy. The patient presented with disturbed level of consciousness، جاي ب convulsions، كل دي من manifestations بتاعت brain edema.
يبقى المين برزنتيشن بتاع النفريتك سندروم هو mainly الهيماتوريا أو الراديوريا، وبالتالي الانفستيجيشنز اللي هنعملها للنفريتك سندروم هنعتبرها الانفستيجيشنز اللي بتتعمل case presented with red urine. أي case presented with red urine أول سؤال لازم نسأله هل دي case of hematuria ولا لأ، لأن مش أي red urine يبقى hematuria. تاني سؤال لو طلعت هيماتوريا هل الهيماتوريا دي تعتبر renal ولا post renal؟ يعني هل الهيماتوريا دي الاتيولوجي بتاعها حاجة في الكدني نفسها ولا حاجة في الكولكتنج سيستم، حاجة من البلفيكاليشال سيستم واحنا نازلين. لو طلعت renal هل هي glomerular ولا non glomerular؟ ولو كانت glomerular يعني nephritic، ايه هو سبب النفريتك سندروم؟ وايه هي الاوفرول كونديشن وهل في حاجة محتاجة تتصلح immediately؟ عشان نجاوب على أول سؤال هل هي case of hematuria ولا لأ، اللي بيجاوب على السؤال دوت هو اليورين اناليسيس. بنعمل يورين اناليسيس، بنعمل الديابستيك تيست وبنعمل مايكروسكوبيك اكزامينيشن. المايكروسكوبيك اكزامينيشن هو الديفينيت دايجنوسيس ان هو يطلع لنا ان في ريد بلاد سيلز موجوده في اليورين. الديابستيك تيست لما بنعمله يعني ممكن يطلع لنا هيم بوزيتيف، بلوبين بوزيتيف، كل الحاجات دي بتعمل ريد يورين. لكن الهيم بوزيتيف مش سبيسيفيك للهيماتوريا، بمعنى ان الهيم بوزيتيفيتي ممكن تبقى في الهيماتوريا، ممكن تبقى في الهيموجلوبينيوريا، ممكن تبقى في المايوجلوبينيوريا، ولكن still the most common cause للهيم positive test أو الهيم positive result is الهيماتوريا. طيب يبقى احنا هنعمل urine analysis عشان نأسس هل دي فعلا هيماتوريا ولا دي مش هيماتوريا. طبعا في حاجات ممكن تبقى sure إن هي هيماتوريا، مثلا patient جاي بهيماتوريا وفي كلاكيع حمراء بتنزل في اليورين اللي هي clots، يبقى فيديو يورين معاك كلوتس، يبقى دي فعلا هيماتوريا، مش لسه هنفكر دي هيماتوريا ولا حاجة تانية. ممكن برضه patient presented with red urine أو brownish urine after accident أو after trauma أو أي حاجة، فاحنا هنا هنفكر إن دي تكون crush syndrome وجاي بمايوجلوبينيوريا، جاي برhabdomyolysis، فدي عملت مايوجلوبينيوريا. أو patient تاني جاي acute onset of pallor وجاندس ومعاه راديورين، فاحنا بنفكر في هيموجلوبينيوريا وهكذا. يبقى دي الحاجات اللي الهيم بوزيتيف. الهيم نيجاتيف بيشمل الابستراكتيف جاندس، بيشنت معاه فيتشرز بتاعت الابستراكتيف جاندس، صفير عنده جاندس معاه دارك يورين، كلاي كولرد ستول، معاه اتشنج بالاكزامينيشن، ممكن معاه بالبل مثلا جول بلادر لو الحالة كانت مثلا malignancy and so on. يبقى على حسب الاتيولوجي. طيب شخصنا ان الحالة عبارة عن red urine، الميجر او المين diagnostic test هو اليورين analysis. السؤال اللي بعد كده ايه هو الكوز of hematuria، هل هي renal ولا post renal؟ في كرايتيريا بتبقى موجودة في الهيماتوريا نفسها عشان نقول هل دي renal ولا post renal. خلينا نتكلم على الرينال الأول. الرينال بتبقى total hematuria. يعني ايه total hematuria؟ يعني during the entire active micturition في hematuria، مش بس في الأول، مش بس في الآخر. دي بيبقى characteristic أو مش characteristic، دي اللي بتبقى موجودة في حالات الرينال hematuria. إنما البوست رينال ممكن تكون initial hematuria، ممكن تكون terminal hematuria، ممكن برضه تكون total hematuria. تاني حاجة الكالر، دي حاجة characteristic. الرينال هيماتوريا دايما بتبقى دارك كولرد، ما بتبقاش برايت، ده لان البلاد بياخد وقت عمال ما يحصل له رابتشر للبلاد سيلز وريليس اوف هيموسيدرين والاسيد هيماتين، كل ده يغير اللون بتاع اليورين. انما البوست رينال بتبقى يوجوالي برايت. الرينال هيماتوريا ما فيهاش كلوتس، لان حتى لو اتكونت كلوتس ففي وقت بيبقى موجود عمال ما الكلوتس اللي اتكونت دي تتكسر، انما البوست رينال لا بيبقى فيها كلوتس. مش شرط لكن ممكن يكون فيها كلوتس، يعني وجود الكلوتس يساوي ان احنا بنتعامل مع بوست رينال كيس. painful و urological symptoms سواء dysuria frequency urgency او غيره، دي موجوده مع البوست رينال مش مع الرينال. بينما البارنكيماتous symptoms سواء edema hypertension او AKR سواء على laboratory basis او clinical basis او CKD، ده كله بيبقى associated مع الرينال هيماتوريا. يبقى parenchymatous condition في الرينال هيماتوريا. البوست رينال مش غالب ان يبقى موجود فيها البرينكيماتous symptoms، ولكن لو حصل ان احنا وصلنا لمرحله renal impairment ممكن تبقى معانا
بانكيمة السيمبتومز. يعني مثلا patient عنده ستونز، الستون دي عامله هيماتوريا، في الغالب مش هيبقى معاه لا إديما ولا هايبرتنشن ولا أزوتيميا. لكن لو الستونز دي كانت عامله obstruction والبيشنت عنده single kidney، يبقى ممكن تدخله في AKI، أو ممكن يبقى فيه hydronephrotic changes وعلى long run تدخله في CKD وهكذا. البروتينيوريا على حسب الجريد بتاعتها، هل هي لو جريد ولا هاي جريد، على حسب الكمية ممكن تبوينت سواء رينال أو بوست رينال. الهيماتوريا اللي فوق 1000 دي ممكن تكون associated أكتر مع الرينال هيماتوريا. البلاد كاست دي ما بتبقاش موجودة غير في الرينال باثولوجي، الديسمورفيك ار بي سيز ودي ما بتبقاش موجودة غير في الجلوميريلا باثولوجي، مش بتشوفهم في البوست رينال كونديشن. شخصنا ان هي رينال هيماتوريا. السؤال اللي بعد كده ايه هو الكوز في الرينال كومبارتمنت؟ هل هي جلوميريلا ولا انترستيشال ولا فاسكولار ولا تيوبولار ولا ايه بالظبط؟ اللي بيجاوب على السؤال دوت برضه هو الكلينيكال واليورين اكزامينيشن. الكلينيكال اكزامينيشن او الكلينيكال ايفالويشن، الهيستوري بيشنت عنده بوست ستريبتوكوكال glomerulonephritis، كان عنده سور ثروت من اسبوعين وجاي النهارده بهيماتوريا، ده suggestive إن هي تكون في glomerular etiology. غير patient تاني أخد drug وبعد الدراج دوت جاي بهيماتوريا، جاي بسكين راش، ده suggestive of interstitial hematuria and so on. طيب definite بيبقى برضه بالurine analysis، هنشوف فيه البروتينز وهنلاقي البروتينز of glomerular range اللي هو فوق 2000 ملي جرام per day، والمايكروسكوبيك examination هنشوف فيه الديسمورفيك RBCs اللي هي characteristic للglomerular hematuria. شخصنا إن هي a case of glomerular hematuria. السؤال بقى إيه الكوز بتاع glomerular hematuria؟ إيه الكوز بتاع النفريتك syndrome؟ أول ستيب دايما في أي كيس عرفنا إن هي glomerulonephritis إن إحنا نعمل complement proteins serum C3 و serum C4. على أساس الكلام دوت يا إما هندخل في الليست بتاعت low complements أو الليست بتاعت normal complements. ضمن الليست دي بيبقى فيه السيرولوجيز بتاعت suspected etiologies، مثلا البوست ستريبتوكوكال glomerulonephritis بنعمل anti streptolysin O، الانتي هيرونيز، الانتي ديكينيز and so on. في اللوبرس بنعمل الانتي نيوكلير انتي بودي، الانتي دبل ستراند دي اي. في فيروسز هنشوف السيرولوجي بتاع الفيروسز، الاي جي اي في حالات الاي جي اي نفراباثي والنقش لاين بيربرا، الانكا في حالات الانكا اسوشيتد نفرايتس and so on. لو ستيل بالكلينيكال ايفالويشن مش قادرين نوصل لإتيولوجي او لقينا ان احنا هنحتاج immunosuppressive agents او البيشنت دخل في rapid progressive glomerulonephritis هنتكلم عنها بعدين، يبقى ده كده indication ان احنا نعمل biopsy عشان نعرف ايه هو الاتيولوجي بتاعنا exactly. طب بنعرف ازاي ان البيشنت داخل في rapidly progressive glomerulonephritis من الrenal function؟ لو البيشنت اللي presented with nephritic syndrome meeting الكرايتيريا بتاعت acute kidney injury، يبقى احنا بنتكلم في rapidly progressive glomerulonephritis. وخاصة كمان لو كان complicated nephritic syndrome بنفكر أكتر في rapidly progressive glomerulonephritis. بنعالج ازاي النفريتك syndrome؟ واحنا بنعالج الكوز بتاع النفرايتس لازم نبقى target against المين complication. ايه هي المين complication؟ هي الهايبرتنشن. الهايبرتنشن هو اللي بيعمل المشاكل بتاعة النفريتك syndrome. الهايبرتنشن هو اللي واحد من الفاكتورز اللي بتعمل الهارت فيل. الهايبرتنشن واحد من الفاكتورز اللي بتعمل الهايبرتنسيف انسفالوباثي. فاحنا اهم حاجه في المانجمنت بتاع النفريتك syndrome غير ان احنا بنعالج الكوز لو ممكن ان احنا نعالج الهايبرتنشن. عشان كده اصلا بنعمل سكريننج للنفريتك syndrome في حاله مثلا البوست ستريبتوكوكال glomerulonephritis، ان احنا بنعمل سكريننج للفاميلي ممبرز عشان احنا خايفين من الهايبرتنشن ومشاكل الهايبرتنشن، مش لمجرد بس ان احنا نعمل دايجنوزس للنفريتك syndrome. ووجود النفريتك syndrome خاصة في pediatric population ده indication إن إحنا نعمل hospitalization عشان المانجمنت of hypertension، لأن مش شرط إن الهايبرتنشن يحصل immediately at the time of diagnosis، لا، ممكن يبقى في fluctuation في blood pressure، ممكن يزيد فجأة يقل فجأة. طيب how to manage الهايبرتنشن؟ الفيرست ستيب إن إحنا ندي diuretics. اشمعنى بندي diuretics؟ عشان واحد هنجيب هنقلل الإديمة اللي بتتكون من شوية المايلد هايبربروتينيميا اللي موجودة عند البيشنت دوت بسبب البروتين. اثنين إن الدايوريتكس ديت هتروح على الكدني وهتخلي الكدني تسحب مور فلويد، فبالتالي ده
كأنه بيزود الفينا بلاد فلو اللي رايح للكدني. فالدايريتكس هي البيست تريتمنت في حالات النفريتك سيندروم. برضه ممكن نستعمل كالسيوم شانل بلوكرز لو محتاجين، ممكن نستعمل الاذر ايجنتس من ضمن الحاجات الميثايل دوبا وغيره. ولكن بص الايس انهبيتورز والانجيوتنسين ريسبتور بلوكرز دول اللاست لاين. ليه اللاست لاين؟ بالرغم ان الباثوفيسيولوجي بتاع الهايبرتنشن اصلا واحده من المين ميكانيزمز بتاعته في النفريتك سيندروم هو الاكتيفيشن اوف الراس سيستم. لأن استعمال الACE inhibitors من angiotensin receptor blockers في حالات النفريتك سيندروم ممكن يسبب AKI. ليه؟ لأن في البيشنت دوت هو عنده compression على الجلوميرولس. الكمبريشن اللي على الجلوميرولس دوت مخلي الرين البلاد فلو قليل، عامل activation للرينين angiotensin aldosterone system عشان يعمل constriction للإفرنت، فيحاول يخلي الجلوميرولار pressure maintained. لو حصل ان انا اعطيت angiotensin receptor blockers وقفلت الافكت ديت، فهيحصل dilatation للافرنت arteriole ومفيش فلو جاي كويس، يبقى انا وقعت الهيدروستاتيك بريشر، فوقعت الفلتريشن، فمفيش فلتريشن، فهيخش البيشنت في acute kidney injury او pre-renal azotemia. عشان كده الايس inhibitors والangiotensin receptor blockers ما ينفعش يستعملوا كفيرست لاين في المانجمنت بتاع hypertension في حالات النفريتك سيندروم. طيب بالنسبة للفلويد بالانس، محتاجين إن إحنا نظبط الفلويد بالانس عشان الإديمة وعشان نضمن إن في برفيوجن للكدني. فده بنعمل salt restriction ودايوريتكس. واتفقنا عرفنا إيه هي الفانكشن بتاعت الدايوريتكس، إزاي هتظبط الفلويد اللي واصل للكدني. في حالات إن الفلويد عامل فوليوم اوفرلود زي في حالات الهارت فيلير أو في حالات الهايبرتنسيف انسفالوباثي، ممكن نفكر إن إحنا نعمل ultrafiltration ودياليسيس لو دخلنا في rapidly progressive glomerulonephritis، إن إحنا نعمل extraction للفلويد ده. وده المانجمنت بتاع النفريتك سيندروم. نظريا هو أبسط بكتير من النفروتك سيندروم. المين مانجمنت إن هي تستعمل حاجات to manage الهايبرتنشن والفلويد، يعني diuretics، ممكن calcium channel blockers in addition مع treatment of the cause. ده ممكن يشمل ال use of immunosuppressive drugs على حسب إيه هو الاتيولوجي.